حياتي. فيديو جديد، موديل جديد تلقاوه في اول الفيديو. نبدأ ان شاء الله. نمشيو نقيسو الموديل من الكتف. ديما نبداو من الكتف حتى يكشي للبا ابوبري. احنا والموديل 140 150 انتي والطول تحب عليه. طول في الامامي والظهر، لوفون والدو. هذا الطول، هذا الطول. توا نبداو باش نبدا بالظهر. نمشيو ابوبري في الكول. نخرج ابوبري 1 سنتيمتر 1.5 ونهوني 1.5. نعاود الكورب، نخدم الكورب متاع الكول، نخدم الكول متاع الموديل. هذه باهي. ديما نقول لكم ديما تاخذوا الميزور نتاع الصدر، المحيط الصدر والخصر تاع الكليونت ولا بتاعك انت، معناها باش تخيط لروحك وتزيد. باش نخرج انا باش نهبط ابوبري 1.5. نجم نخليها اللي مونشور. نجم نهبط 1 سنتيمتر 1.5. تبدا مرتاحه. ونخرج ابوبري 1.5 هوني. باهي في الباء. في الموديل عندي ديكوب في الخصر، عندي ديكوب في الخصر في الدو والدوفون هوني. باش نزيد ابوبري فما فرانس، باش نزيد ابوبري 15 سنتيمتر 15 سنتيمتر في الدو وفي الدوفون ونهبط بيهم. هذه بالنسبه للباط نجم تخليها نفس الزياده طابت. نجم زيد الباء زيد تعمل اعرض كيما تحب انت. باهي هذايا البيس الباء وهذايا الباء. ما ننساوش هوني 1.5 2 سنتيمتر كالعاده. هذه توا نمشيو للبارتي الفوقانيه. نمشيو هوني ابوبري باش ندخل ابوبري 1 سنتيمتر ابين هوني في الكتف باش نصلح. نخليها نفس الكتف ونصلح نصلح لي مونشور. هذه هي لي مونشور نتاعنا. هذه باهي. توا نمشيو هذه الظهر. توا هذه نطلعو ابوبري 1.5. هذه الظهر كامل. توا نمشيو نعملو الامامي الدوفون نفس الفالور اللي خرجنا بها. وهوني نهبط ابوبري 2.5 3 ونخدم الكول تاع الامامي. باهي نمشي نهبط هوني نفس الفالور اللي هبطت بيه وزدته ونصلح لي مونشور. هوني في التاي ندخل زيدا نفس الفالور هوني
نفس الخدمة. هذا الامامي. باهي بالنسبه للفولون، عندنا فولون هوني باش يتخيط هوني، باش يتخيط هوني. الفولون في الامامي عندكم ظاهر باش يجينا هكا، باش نطلع ابوبري 5 سنتيمتر 8 سنتيمتر، وباش يتخيط هذايا باش تخيط فيه الفولون الدونتيل هذاك باش تخيط هوني. في الظهر باش تخيط هوني ابوبري هذي. معناتها الدونتيل باش تخيط هوني وباش تخيط هوني. هذايا الظهر، هذايا تعمل ماركاج بالكريون، وبعد تعمل بلاكاج للدونتيل نتاعك. تنجم تعمل ديكوب، هذايا تنجم تقصها وتخيط من بعد تخيط الدونتيل نتاعك هوني وهوني. معناتها هذه بياسه وهذه بياسه وحدها، وكيما تنجم تخلي بياسه كامله وتعمل بلاكاج للدونتيل. بالطبيعه عندك دونتيل هوني زاده باش تعمل البلاكاج سامحوني، بلاكاج هوني، وعندك دونتيل هوني في الوسط الامامي. هذه الموديل. بالنسبه المونش نتاعنا عندنا قصيره، مونش قصيره. نمشي نقيس قداش نحب ونعمل باش تجينا شويه فيها افرانس. بالطبيعه الفرانس نعملوها بالبانس، هذه نحلوها بالمقص وهذه نحلوها بالمقص، ونزيدو ابوبري. وهوني باش تجينا باش نخرجوا ابوبري 1.5 هوني 1.5. هذه المونش نتاعنا. وبالطبيعه كي باش تحل انت هذايا باش تجيك اوسع شويه، باش تجيك الفرانس باش تجينا هوني. هذه البارتي نتاع الفرانس نجم انت تعمل 3 سنتيمتر البانس وبعد تخيطها. هذايا وما ننساوش الدونتيل اللي باش يتخيط. هذايا الموديل نتاعنا ساهل. وإن شاء الله في فيديو جديد. بسلامه.